عليكم ورحمة الله. اليوم موضوعنا عن العراقيات القابات للحمزة، وهي شنو هي؟ هسه راح نطلع لكم اياهن. وين؟ بنت الأدب، شيخة، أنا شنو شغل، هدوء طفلة. اسمع، الفيس صار بيد الجهال وجمال صديق مشترك واحد، وكلها هاي طبعا كلها صديق مشترك واحد. فيونكا هاي تنحط على الكيكة طبعا. فتاة دمشقية، فتاة دمشقية ايه. لوجين الطائي، يعني جاي تلوج. عاشقة الأسمر، أنا عاشق الأبيض. سمراء بابل، أنا بيضاء بابل. جمر الوداع، جمر الوداع مخلية شخصية، مخلية شخصية اللي يعانون منها الكثير من الشباب. وشنو هي الصورة؟ الصورة الخاص ممنوع رجاء، يعني من يشوفوها الشباب هيك يتقطعون شلخ شلخ. هدوء البحر، شنو هدوء البحر؟ هدوء المطر، أنا ما شايف هدوء مطر. حتى ضجنا عمي ضجنا. هدوء المطر، المطر ترى مو هادئ، مطر مو هادئ. حبايب بنات بطلن سوالف كان عمي كبرتهن صرتن شباب. زهراء التميمي، اسمع، زهراء التميمي يعني عائلة، شنو عائلتها؟ عشيرتها اجت من عشيرتها، اي هو هذا الحل. ألم، أول ألم تريد ألم جاف، ثاني ألم تريد ألم رصاص. بسمة أمل، هذيك ألم هاي أمل، انقلبت الآية. بسمة أمل، بسمة هاي مال الإيد طبعا. اي هذا الاسم. أوزع وأمضيه. شنو هاي الأسماء؟ شنو هاي يا أخي؟ شنو هاي؟ حبيب قلبي أنت أوزعها والأمضية. هاي بنية عيني، إذا أنت متابع فيديوهاتي فغيري اسمك لأن ما يليق بيك. زيزو، أنا شايف الولد اسمه زيزو، النوب البنية صارت. ايه. يا سود الورد. زين ليش ما سويتها؟ شنو صاير يا أخي؟ صاير على هواي أحرق كارتات. يا سود الورد، ليش ما سويتها password الورد؟ مو أفضل لك؟ أفضل لك أقصد. فاطمة الزهراء، صحيح الاسم حلو، بس أم الصفحة، تخسى عن فاطمة الزهراء. والشخصية شو مخلية؟ مخلية وحدة، وشعرها لي هنا، ومباع للحصان هيك. يا أخي ماكو ربط بالموضوع. مجنونة حمودي، انت مجنونته، اني شل شغل، الشباب شلهم شغل، البنات شلهن شغل. مجنونته ابويا مو بس مجرد تكتبين بالصفحة، لا، لو تكتبين اموت من حمودي. انتي بقلبك تحبيه، انتي بقلبك تحبيه. يعني هاي كتبتها على الفيس مجنونة حمودي، او تريد يابا تكبر راسه. مريم احمد، لا هاي عوفها. الله، شوف هاي المعترفة المتفهمة الوضع، جقمة بكيفي. وطبعا هذا خوش ولد. كوكا طرقاعة، كوكا طرقاعة، انا شو شغل انت طرقاعة عليك وعلى اهلك، انت طرقاعة على اهلك، انا شو شغل الشباب، شلهم شغل، انقرض ابويا. رافضية ملثمة بغيرة العباس، هاي بنت اوادم ام جود، يعني شنو ما موجود. نادين، نادي يعني شنو؟ نادين يعني شنو؟ يعني نادي جيبه صيحة. اختنقنا. بنت الشيوخ، لا البنات شنو؟ بنات شنو مثل فاتات ما عندهن. ايلين المددد ايدية، يعني شنو؟ المدريدية. وهذا اخر اسم. هذا آخر اسم، نجمة البحر. البحر يعني شنو؟ هي البحر بنصه بحر، وأقل للبنات كافي عاد، كافي هاي السوالف ما تليق لكم، كافي كافي. وطبت لي زاحفة على الفيس. ممكن نتعرف، انت لو عندك شرف شا ما طبيته خاص. ما اقصد انا ما عندي شرف، بس لا يعني مو ذيك التربية وجماله قدام العالم. طب لي بالتعليقات تقول لي ممكن خاص، عمي والله عيب، والله عيب. اذا تردين على الكابس، على الكابس من يدري؟ اني وانتي والله، بس احنا الثلاثة ندري. انت تفضحين روحك، تفضحين روحك ليش؟ واسف على طالع حبايب قلبي. واذا عجبتكم الحلقة عم انطوني like، اذا ما عجبتكم dislike. واشكر يتابعوني طبعا، وهاي بوسة مني لهم، وفديتكم حبايب، مع السلامة.